فصل الصيف. مفردات القصة: هذه تحب. فصل الصيف. الورود. السباحة. الطقس الحار. دراجة. تمشي. تحب أن. عندها. تذهب. إلى. تركب. بيت. بيتها. مع. العشب. الأخضر. هل. على. وأنتم. تحبون. أيضا. هذه تحب. فصل الصيف. الورود. السباحة. الطقس الحار. دراجة. تمشي. تحب أن. عندها. تذهب. إلى. تركب. بيت. بيتها. مع. العشب الأخضر. هل. على. وأنتم. أيضا. تحبون. هذه ليلى. ليلى تحب. فصل الصيف. ليلى تحب. فصل الصيف. وتحب السباحة. وتحب السباحة. وتحب الورود. وتحب الطقس الحار أيضا. ليلى
تحب أن تمشي على العشب الأخضر. تمشي مع صديقتها آبي ومع صديقتها دانيا. ليلى عندها دراجة. تركب الدراجة من بيتها إلى بيت صديقتها آبي. وأنتم، هل تحبون فصل الصيف؟ ليلى عندها دراجة. ليلى تحب الورود. ليلى تحب السباحة. فصل الصيف. فصل الصيف.